هل يسمعك الميت عندما تسلم عليه؟ ورد ما يدل على ذلك والله أعلم. فإذا ثبت هذا من أمور البرزخ ومن أمور الآخرة التي لا يقال فيها إلا بالدليل. يقول هذا السائل: ذكر ابن القيم رحمة الله عليه في كتاب الروح أن الأموات يسمعون السلام ويعرفون أن فلان قد أتى لزيارة فلان الميت، فهل إذا زرت قريبا لي ميت يعلم بزيارتي؟ يا إخوة، يا أهل الإسلام، مهما بلغ الشيخ من علمه ومهما علا فضله فإن كلامه ليس حجة، وإنما كل شيخ يتكلم يحتاج إلى دليل على كلامه، ويحتاج أن يكون استدلاله صحيحا. ليس صحيحا أن تأتي فتقول قال شيخ الإسلام ابن تيمية وترتب على ذلك الأحكام، أو تقول قال شيخ الإسلام ابن القيم وترتب على ذلك الأحكام، أو تقول قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب وترتب على ذلك الأحكام، أو غير ذلك من مشايخنا وعلمائنا. كلام العالم مهما علا فضله ليس حجة، وإنما يحتاج إلى أمرين: الأمر الأول أن يستدل وأن يذكر الدليل، ولا يكفي هذا أيضا، لأن بعض الإخوة يقول الشيخ قال وذكر أدلة. لا بد من أن يذكر وجه الدلالة وأن يصح له الاستدلال. ليس كل من استدل أصاب وجه الدلالة. تقول عالم وله فضل وما يصيب وجه الدلالة؟ نعم. ألسنا نرى أن الإمام أبا حنيفة النعمان أحد الأئمة الأربعة نقول إنه أخطأ في الاستدلال لهذه المسألة وأصاب مالك؟ أن مالكا رحمه الله نقول أخطأ في هذا الاستدلال وأصاب الشافعي والشافعي تلميذه، ونقول إن الشافعي رحمه الله أخطأ في هذا الاستدلال وأصاب أحمد رحمه الله، ونقول إن أحمد رحمه الله في هذه المسألة أخطأ في وجه الاستدلال وأصاب أبو حنيفة رحمه الله، وهكذا. هذا لا ينقص من حق العلماء. لكن يا إخوة، إذا قال العالم قولا لا بد من أمرين: الاستدلال وصحة الاستدلال. لا بد من أن يستدل وأن يكون وجه استدلاله صحيحا. ابن القيم في كتاب الروح ذكر أشياء كثيرة لا تصح ولا تثبت، والأمور الغيبية لا تثبت إلا بالأدلة النقلية. فما ذكر من تزاور أهل القبور ومن سماعهم واستئناسهم بكلام من يزورهم لا صحة له، ولم يقم عليه دليل، وما لم يقم عليه دليل لا نثبته. الغيبيات نكل أمرها إلى الله، لكن لا نثبت منها إلا ما دل عليه الدليل. أما ما لم يدل عليه الدليل فلا نثبت شيئا. الغيبيات ما نعلمها، ما لم يعلمنا الله عنها فإنا لا نثبتها، ولا نرتب الأحكام إلا على ما دل عليه الدليل.